اصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب اصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. ما شاء الله ما شاء الله. لولا فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين.
وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود وعاد بالقارعة وما هو إلا ذكر للعالمين سبحان الله ما شاء الله. وما هو إلا ذكر للعالمين وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية سخرها
هل ترى لهم من باقية بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله العظيم. वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।